السلام عليكم. وهادو هما اسهل واسرع والذ فطائر ممكن توجديهم لل goûter ولا للعشاء. كيجيو خفافين ومزيونين وساهلين واقتصاديين، كيوجدوا معاك بواحد السرعة اللي هي كبيرة. فطائر المقلاة التركية كيجيو ناجحين معاك من اول تجربه. شوف تبارك الله الشكل ديالهم كيفاش كيجي، وبعجينه بدون اختمار، يعني كتوجدي الحشوه ديالك، من بعد كتعدل العجينة ديالك كتعمريها، كتبداي بطريقة التحضير مباشرة، ما كتستنايش العجينة ديالك حتى ترتاح ولا شي حاجة. المهم العجينة بدون اختمار وكيجيو ناجحين مليون في المية. شوفوا تبارك الله كتجي فتية وهشيشه العجينة وكتقطع بوحديتها ورطيطبه، وبديك الحشوه اللي زدتها بنا الصراحة كتجي معلكه، هي هضره على راسها الصراحة. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال اعجابكم، وما تنساوش اذا عجبكم الفيديو تبعوا معايا الفيديو بطريقة التحضير خطوة بخطوة. وما تنساوش اذا عجبكم الفيديو تخليو لي like و commentaire زوين بحالكم، وتشتركوا معايا في القناة باش يوصلكم كل جديد ديالي. يلا نحضروا طريقه مختلفة.